هالو جايز، ويلكم باك تو ماي شانل. شهر جديد ان شاء الله سعيد علينا كلنا. وبما اننا ناويين نسافر ولكن بسبب الطيران المقفول مش هنعرف نسافر، فاحنا كنا مركزين قوي الشهر اللي فات ان احنا نخلص كل حاجه في البيت. عايزين نخلص كل حاجه علشان ما يبقاش في حاجه اكل متساب او اكل نضطر ان احنا نرميه او اي حاجه. فكنا مركزين على اننا نخلص اللي عندنا عشان ما نشتريش جديد. بس للاسف بما ان الطيران قافل وشكله مش هيفتح قريب، فانا محتاجه انزل اشتري شويه حاجات، وبرده مش هكتر قوي بحيث ان لو الطيران فتح ما يبقاش عندنا برده اكل فايض. شكرا جدا جدا على التعليقات اللي جات الفيديو اللي فات، بجد جالي كومنتس كتير قوي ايجابيه وبيشكروني على المجهود وحسسوني ان انا مجهودي ما راحش هدر، لان انا فعلا الفيديو ده تعبت فيه جدا، وهو ان اجيب منتجات مصريه واخلي صحابي الهنود يجربوها. الفيديو يبدو بسيط ولكني تعبت فيه قوي، بالذات في الاديتنج او ان انا اقعد امنتجه. بس طبعا في الاخر لما الاقي الناس مقدره مجهودي وبيكتبوا لي حاجات بوزيتيف ومركزين ان انا بحاول على قد ما اقدر ان انا اعمل دعايه لبلدي واتكلم على بلدي بشكل كويس، بحيث ان الناس اللي ما يعرفوهاش او ما يعرفوش قد ايه هي حلوه يعرفوا، وهوبفل ان شاء الله في يوم من الايام ان هم يحطوها في بالهم ان هم يزوروها. وده عامه حصل كتير، يعني جالي كذا كومنت ان انت بسببك احنا حابين نروح مصر او بسببك، فدي حاجه بالنسبه لي هو ده الهدف. المهم كذا حد كتب لي في التعليقات برضو في الفيديو اللي فات ان انا شكلي تخنان او ان انا شكلي مليت او حاجه. فده يا جماعه عشان انا كنت لسه جايه من مصر. الفيديو ده اتصور اول ما جيت من مصر، واي نعم انا نزلت متاخر شويه، ولكن هو ما كانش ليه مكان. انتوا عارفين رمضان بعد كده العيد فكان ما كانش ليه مكان يتحط في النص، ولكن حسيت ان ده الوقت المناسب ان انا انزل الفيديو ده. فالفيديو ده كنت انا تخنانه 10 كيلو، كنت لسه جايه من مصر فكنت تخنانه 10 كيلو. فاي حد حاسس ان انا تخنانه بالفيديو اللي فات فده انا دلوقتي، مفيش حاجه، انا زي ما انا. المهم شكرا جدا على الدعم اللي دعمتهولي في الفيديو اللي فات وفي كل الفيديوهات بصراحه، يعني مش عارفه اشكركم ازاي. كومنتس كلها بوزيتيف بتديني امل في الحياه عامه. واي وقت ببقى متضايقه او بحس ان انا لوحدي او اي حاجه بشوف الفيديوز الكومنتس اللي على الفيديوز، وبصراحه مودي بيتقلب تاني وبيبقى احسن بكتير لما بقرا التعليقات بتاعتكم. وبقيت اتبسط قوي لما بيجي تعليق سلبي، وده طبعا حاجه مش هقدر اوقفها، بس لما بيجي تعليق سلبي بقى الناس بترد عليه. يعني انتوا بقيتوا بتردوا على الناس اللي بتكتب لي تعليقات سلبيه، ودي حاجه بحد ذاتها كبيره قوي بالنسبه لي. المهم زي ما قلت لكم الفيديو النهارده هيبقى شوبينج، فهاخدكم السوبر ماركت نجيب مع بعض شويه حاجات ناقصاني، ولو لقيت حاجه مميزه اكيد هشرح لكم كالعاده. قبل ما نبدا الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب، وتكتبوا لي في الكومنتس حابين تشوفوا ايه الفيديوهات اللي جايه. واللي لسه ما عمليش فولو على انستجرام هستناكم هناك عشان نعرف نتواصل مع بعض اكتر ونقرب من بعض اكتر. يلا بينا. قبل ما ابدا اصور المقدمه كنت اوريدي طالبه حاجات تجيلي من السوبر ماركت على النت. فطلبت انا كزبره، ورق الكاري، والكرواسون اللي بفطر بيه كل يوم تقريبا دلوقتي. واول مره في حياتي اجيب التوم اللي بيبقى اوريدي مفصص. جبناه محدش يقول لك عفت بقى عشان ايه ما يموتنيش. وكمان جبت جنزبيل نفس الفكره انه هيبقى متقطع وجاهز للطبخ. لابسه النهارده الوان مفرفشه قوي. اول حاجه محتاجه اجيبها هي التوب رامن او نودلز زي الاندومي كده عندنا، بس هي احسن حاجه احسن ماركه هي ودي اسمها ييبي. انا مش هجيب الاثنين، انا كنت فاكره ان هم عندهمش توب رامن، هرجع دي. من اشهر الماركات هنا كمان النودلز بتاعه ماجي، بس انا مش بحبها بصراحه.
احسن حاجه عندهم هي التوب رامن. في كمان بالفراخ، ممكن اجيبها دي نجربها، ما جربتهاش قبل كده. احنا عاده بنجيب اللي بالخضار دي مسله، نجرب اللي بالفراخ كمان. ودي الباروتا اللي هي جاهزه التحضير، سهله التحضير، محتاجين نسخنها بس. قلتها لكم في كذا فيديو قبل كده. محتاجين كمان نجيب اكياس زباله. هم عندهم اكياس الزباله نوعين، واحد في الزباله الناشفه اللي هي الورق والحاجات دي اللي هي مش اكل يعني، والويت ويست او الزباله المبلوله، ودي للاكل اكل، وهترموا مثلا بواقي اكل او كده. فانا محتاجه اجيب الاثنين، بس هجيب مثلا ميديوم عشان هو ده اللي بيكفي الزباله بتاعتنا. واحد ميديوم للويت ويست، واحد ميديوم للدراي ويست. اهو مكتوب المقاس هنا. جيب واحد للويت ويست للدراي ويست، وواحد للويت ويست. مش عارفه ليه المناديل الرول دي الورق التواليت في الهند غالي قوي، غالي بطريقه اوفر لدرجه انا بجيب معايا من مصر. بما ان احنا يعني هوبفلي يا رب نسافر، هجيب اتنين بس. بصوا السعر 100 جنيه دي، مش عارفه، غاليه جدا بجد. 4 ب100 جنيه، 4 من دول ب100 جنيه ليه. هجيب كمان بقسماط. البقسماط ده بالثوم، مش غالي قوي، سعره 25 روبية، يعني تقريبا 5 جنيه مصري. في منه أطعمة كتير، في بالسمسم، في بالأعشاب توابل يعني، في بالمسلة اللي هي توابل برضو. ممكن بالمسلة ده يبقى حلو، هجربه هو كمان. وطبعا عشقي الأزلي، أبقى خاينة لو ما اشتريتهوش نسكافيه ساقع. محتاجين كمان لبن، بس هجيب اللي هو نص لتر، علشان يعني نص لتر ونص لتر بدل ما اجيب لتر كامل، علشان دول شايفين بيتباعوا في كرتون كده فبيحمضوا بسرعه لو فتحناهم. احنا مش بنستعمل لبن كتير. في ناس فهمت غلط لما كنا بنتكلم في الفيديو اللي فات عن الشيتوس. الشيتوس يا جماعه موجود في الهند عادي، وب2 جنيه اهو، 10 روبيه ب10 روبيه اهو، ب2 جنيه مصري عادي. ولكن شايفين هو بالجبنه، مفيش بالشطه، شايفين مفيش بالشطه. فهو موجود ورخيص وكل حاجه. الشيتوس مش اختراع يعني بالنسبه للهنود، ولكن مش بالشطه. هم كانوا منبهرين بالشطه او عايزين اللي بالشطه. مش شطه في الهند مستورد. خلينا احنا في الليز، بس عايزه الليز الصغير. فين الليز الصغير؟ فين الليز الصغير؟ اهو نجيب 3. ولما كانوا بيقولوا ان طعم الشيتوس كرانشي شبه الكركري، هو ده الكركري. اللي مش فاهم انا بتكلم عليه، بتكلم على الفيديو اللي فات اللي جبت فيه لاصحابي منتجات مصريه جربوها. ونجيب لجعفر بابا كمان ده، بس ده مش كرلاوي، ده من بنجلور، بس عادي اعتقد عادي. متخيلين قد ايه انواع الرز كتير؟ كل واحد طبعا مكتوب عليه اسمه. كمية انواع غير عادية. ده شبه الرز المصري شوية ولا ايه، مش عارفة، صغير بس قوي. ده فول سوداني. ده السونا مسوري اللي انا بحبه، بحسه اكتر رز شبه الرز بتاعنا. دي حاجه اسمها بوها دي بيحطوها في السموسه. حسيت ان هي ملهاش اي لازمه بصراحه لما استعملتها، فعشان كده ما حطيتها لكوش في وصفه السموسه. شطه. ده الجاجري اللي قلت لكم عليه بديل السكر. اللي ما شافش الفيديو هسيبه له تحت في الديسكريبشن. محتاجه كمان اجيب الكوكونات باودر او بودره جوز الهند. شايفين قوامها؟ دي بتتحط في اي اكل هندي، يعني ممكن تحطوها في اي حاجه، طبعا مش مسكره. وبتتحط في المرحله اللي فيها البصل، سواء قبل البصل بعد البصل او مع البصل. طبعا اللي شافوا وصفاتي يفهموا.
بتدي طعم حلو قوي، وغير الطعم كمان بتدي كثافه للمسله اللي حوالين الاكله. انا ماشيه حاليا في قسم البهارات. طبعا عملت لكم فيديوهات قد كده عن البهارات، سواء بهارات صحيحه، بهارات باودر، عملت لكم كل حاجه. هسيب لكم الفيديوهات بتاعت البهارات تحت في الديسكربشن بوكس، تعليق مثبت، اتفرجوا عليها لان هم حلوين قوي. بس بصراحه التواجد وسط البهارات كده في السوبر ماركت حاسه عايزه ارجع، والله حاسه اني عايزه اروح حالا، صعب قوي. ده رز المتة اللي هو الرز بتاع كيرلا، يعني ساعات بيسموه كمان ريد رايس. برضو اللي بيشوف فيديوهات الطبخ هيفهم قد ايه جعفر بيحبه. تقريبا احنا مش بنطبخ غير برز المتة، مع اني بحب السنة المنصوري اكتر. نجيب لجعفر كمان تانج، اللي شاف فيديوهات مصر هيعرف قد ايه جعفر بيحب التانج. نجيب له كيس. بقالي ساعة بدور على السوسيس مش لاقية، كله مفيش حاجة مكتوب عليها حلال خالص بجد. بقى بدور بقالي ساعة مش أي علامة إن الحاجة دي حلال. يعني شايفين مثلا المومو دي مكتوب حلال كبيرة ازاي، باينة دي حلال باينة، لكن دول كلهم مفيش خالص. للأسف جعفر لما بيبقى معايا بيبقى عارف الماركات الحلال حتى لو مش مكتوب عليها، بيبقى عارف. مش مكتوب حاجة، يعني مكتوب بس ريدي تو كوك مش عارف ايه، مفيش اي حاجة تدل على انها حلال. وده عيب اللي يسكن في بلد مش اسلامية. مش تحسوا بالنعمة اللي انتوا فيها. اخيرا لقيت ماركة من الماركات اللي انا واثقة فيها. هي مش مكتوب عليها اذا كانت حلال ولا لا، فانا هدخل على النت دلوقتي اشوف اذا كانت حلال ولا لا. كل شركة لحوم اللي هي الجاهزة دي اللي هي سوسيس لانشون والحاجات دي لما بتبقى حلال بيكتبوا على الاقل على الويب سايت بتاعهم، حتى لو مش هيكتبوا على المنتج. ده غير ان المنتج ده اصلا يعني انا واثقه فيه، لان انا وجعفر كنا بنجيبه من سوبر ماركت اسلامي كان جنب بيتنا القديم، ودخلت على الويب سايت دلوقتي لقيت ان هم كاتبين ان هو حلال، فتمام. في حاجه تانية كمان باخد بالي منها قوي، شايفين السوسيسات غامقين ازاي، لونهم احمر غامق شويه مش ابيض، لان هم كلهم كده كده سوسيس فراخ مش لحمه، ولكن الابيض ده بيبقى طعمه ماسخ كده مبيبقاش حلو، لكن ده حلو قوي اللي بيبقى محمر شويه. دايما بشوف الهكا نودلز دي، مش عارفه ايه الفرق بينها وبين النودلز العاديه، حد يعرف يقول لي؟ اكتبوا لي تحت في التعليقات لو حد عارف. لقيت منها كيس صغير هجيبه اجربه عشان مش فاهمه ايه هكا نودلز ده بجد، ايه الفرق بينها وبين النودلز العاديه اللي هي دي. حتى الرسمه، تعالى كده نشوف الرسمه، يمكن الرسمه مختلفه، يعني دي اتخن شويه اعتقد، مش عارفه هنجربها. محتاجه كمان اشتري بيض، بس حاسه ان هو هيكسر مني في الطريق، فهجيبه من راجل تحت بيتنا احسن. دمار شامل. حرفيا وبدون مبالغه اول مره في حياتي اجرب برجر كينج ساندوتش اسمه دبل تشيكن كريسبي. طعمه حلو، طعمه لطيف، بس انا مش عارفه انا لوحدي اللي كده ولا لا، بس من ساعه ما اتجوزت وانا بقيت زي الامهات قوي، اللي هو ليه نشتري ما احنا نعمله في البيت. عارفين الكلام اللي مامتنا كانت بتقوله لنا ده؟ انا مش عارفه انا الوحيده اللي كده ولا انتوا كمان كده. اكتبوا لي تحت اذا كنتوا زيي ولا لا. بس فعلا يعني الفراخ شايفين دي ممكن تتجاب عادي، تتقلي، تعمل ساندوتش تحط عليه شويه مستردة، خلصنا. جبنه سايحه، مستردة وجبنه سايحه، هي مش عملتش اختراع. وعارفين برضو لما مامتنا كانت بتقول لنا انا بتمن الساندوتش ده هجيب كيلو فراخ، هو بالظبط نفس الموضوع، بتمن الساندوتش ده نجيب كيلو فراخ ونعمله في البيت ونبسط ونهيص ونبقى ضامنين جاي منين. دي برضو جمله ماما، نبقى ضامنين اصله وفصله. بس انا لما اتجوزت والله بقيت بحس بكده. قولوا لي انتوا زيي ولا انا مجنونه؟